شايف؟ شوف شوف شوف. وانت تلعبوها شوف شوف. انا ما لعبتها، بس يعني شو شفت انهم بيلعبوها بالملعب سماحنا يعني. راس الارض ما بشوف الشباب. ما بتشوفهم. ما رحت راس الارض بشوف، شفتهم يلعبوا شوف. كيف ربك شو اسمه كان بيلعب وترجع عربتين. طب كيف بيلعبوها؟ شو شروط اللعبة؟ مثلا زي مثلا غجة كنا نجيب انت بتعرف ايش؟ ورب البيت ما بعرف. بيكبروا شو اسمه صبارهم بصيروا يلعبوا سيف السيوف. مين لعبيته؟ مين مين مين؟ ما حكيش يلعب، ما لعبت، ما بحكي. انت قلت دائما كان ينغلب لعبيته، كان يغلب. ينغلب ولا يغلب صدق؟ يغلب يغلب. العبيط. العبيط يعني يغلب دائما، متفوق كان. كان متفوق. شوف شوف. متفوق. زبه كبير؟ زبه كبير. بعدين ما يعني كل السكان الغربية على بعلق صباطه، بعلق شيء. كل السكان الغربية. كل سكان الضفة الغربية. بعلقوش صباطه. بعلقوش صباطه. والله. العبيط. عبيط عبيط. ولا شيء. العبيط سبب العذاب بدهم عذبوني. يقول الحمد لله ايش انا مبسوط انه بعد بيت، يعني مش مبسوط انه بعد بيته ايش؟ خلصت منه. بدي حدا لو انا مالكوب شو بعمل فيه؟ بفجره والله بفجره. قد ما عذبك فيه. قد ما تعذب فيه بفجره فجره، يعني لو لحقوا بيدي والبيت ملكي انا وما حدا يحكي معي بجيب بهدهم بهدهم. ليه؟ من سكان فلسطين، من سكان فلسطين الكرام، من سكان فلسطين ايش؟ من سكان فلسطين الكرام. سيف سيوف. سيف.